صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى يا ربي نلقاكم هاد la vidéo على خير وبخير. ايوا دابا فين غاديين البنات؟ فين غنمشيو دابا؟ مدرسة. نمشيو للمدرسة. واليوم شنو؟ اليوم عيد ميلادي. وعيد ميلاد بيان، عيد ميلاد بابا. عيد ميلاد بيان من ورايا، ومن بعد عيد ميلاد بابا. راه داز عيد ميلاده قبل مني انا. بداس. المهم اليوم البنات عيد ميلادي، مش ممكن تقولوا لي joyeux. Joyeux ماما، joyeux anniversaire بابا، joyeux. صافي صافي، الناس راه ناعسين دابا، الناس ناعسين الصباح. يلا البنات، دابا غنديهم المدرسة، غنمشيو. يلا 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 نمشي. طيارة. هاي تتبني. راهي طيارة. وصافي البنات، صافي ملي شفتو معايا داك la vidéo، صافي مباشرة خرجت انا وبنياتي، ديتهم هما المدرسة ومشيت انا للخدمه. يا ربي توكلت على الله سبحانه وتعالى، ومشينا خرجنا. وهنا البنات سمعوا بيان شنو تتقول لي. نمشيو ماما، هتمشي سنين هكا ودانون خمسة مدرسية. اولا هكا غيدار في المدرسه. لا، حلوة حلوة حلوة. يلا سيروا دابا نمشيو للمدرسه. سمعتوها البنات شنو بغات؟ قالت لك بغات عكر. ملي شافتني قلت لها بغيتي العكر، تقول لي لا لا حلوه. ولا البنات واحد الحلوة على شكل هكا عكر تيلعبوا بها، ولا انواع ديال الحلوة اللي ولاو تيديروا. صافي البنات، ملي وصلتهم للمدرسة خرجت تما، بانت لي الاجواء زوينه، قلت انا نشاركها مع البنات. هنا في طريق البحر غزاله الصراحة الاجواء. تلاقيت مع بنات الخدمة هكا وتمشينا انا وياهم شوية الطريق، بقينا غاديين وتنهضروا. وصافي ملي عرفوا العيد ميلاد ديالي اليوم بقاو تيدعيو معايا يدعيو معايا، الله يسهل عليك، الله هادي. دابا نعطيك واحد المقطع تسمعوه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. المهم نتوما شوفوا الاجواء كدايره وغزاله البنات، الصراحة الصباح الواحد يتمشى، اجواء غزاله بزاف. وصافي البنات، هنا البنت بدات تدعي معايا كيف ما قلت لكم، والبنات بجوج اللي غاديين معايا شكرا، الله يكبر بهم، الله يسهل عليهم بزاف بزاف يا ربي، ويسهل على الجميع. سعيدة، تدخل عليك بالصحة والسلامة. امين امين اختي. باش ما كتمنيش تكوني فرحانة. يا ربي، امين امين اختي في حياتكم، الله يسهل عليكم. امين، الله يسهل على امين الجميع. امين يا ربي، امين. كاع اللي كتمنى شي حاجة يا ربي تسهل عليها. امين. يا ربي امين. والله والله. الحمد لله. تخلع والله. الحمد لله. صافي البنات، انا عاد خرجت من الخدمه، شوفوا الاجواء كي دايرة زوينة الصراحه، اجواء غزاله. وغادي نمشي للدار، غادي نخرج، هانتوما بقاو معايا. هنا البنات قلت لكم غادي نمشي، غادي نخرج، كنت عواله نخرج انا وراجلي واحد شوية وزعما كنحس بالعيد ميلاد، ولكن ما كتبش، ماشي مشكل، المرة الجاية يا ربي. دوزناها هكا في الدار، فرحنا انا وبنياتي، فرحوا ليا مساكن، تيقولوا لي تيجريو يجريو بيا عيد ميلاد سعيد ماما، عيد ميلاد سعيد ماما. صافي ودازت الاجواء زوينة انا وبنياتي وراجلي، الحمد لله فرحنا مع بعضياتنا. هكا حليوه بسيطة انا وياهم، هكا شدينا قسمناها. انا البنات تنوريكم، صافي درنا هادشي وقالت لي لا ماما يلا مشيت تخباي، وزعما درنا لكم مفاجاة، وبغيت زعما نفاجئ راسي. قلت زعما واو، زعما كي تنمثلو فرحانة، زعما داروا ليا مفاجاة بنياتي، يا ربي تحفظهم ليا وتحفظ كاع الوليدات ديال الجامع، وليدات المسلمين يا ربي. الصراحة داز زوينة، فرحنا انا وبنياتي، واخا داكشي بسيط ولكن الحمد لله الصراحة الله، المهم الواحد هو اللي يفرح. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كانت، دازت الاجواء غزاله بنات. هانتوما كيف ما تتشوفوا فرحانين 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 ما قداهم ارض، زعما انا فرحانين بيا، وعرفتي تيدوروا يقولوا عيد ميلاد سعيد ماما، عيد ميلاد سعيد. الحمد لله يا ربي، يا ربي كل ما اللي محرومة يا ربي ترزقها بوليدات، اللي باغا شي بنيه الله يعطيها ليها، بغا شي وليد الله يعطيها ليهم. الصراحة الله نعمه. نعمه الحمد لله. واحد تيكون عنده وليداتو هكا تيفرحوا مع بعضياتهم، الحمد لله، نعمه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. اي حاجة ربي عطاها لينا خصنا الحمد لله ونشكروه عليها. الصراحة الله الواحد خصو يفرح، الحمد لله عندنا صحتنا، عندنا بزاف الامتيازات الحمد لله ونشكروه. عندي بنياتي تما فرحانين ليا، العائلة كلشي فرح ليا، اللي صيفط ليا message، اللي كل واحد صراحة كل واحد. ايوا صافي البنات، هذا هو العيد ميلاد ديالي، شاركته معاكم بكل فرحه مع بعضياتنا. هنا صورت لكم زعما كاين هنايا كي ولات هذيك، ما بقى لا شكل لا حتى شي حاجة، ما بقى لا شكل لا حتى شي حاجة. صورت لكم هكاك ولات، وبناتي كل شوية غادا تمشي تنقب منها، عجبها داك الاحمر، تقول يا ماما حلوة في الاحمر. وصافي البنات، جمعنا داكشي حتى تعشيت انا وبنياتي، وصافي عطيتهم حلوة كلاوها هكا، وحده خداتها باين وحده خداتها يقين، وصافي هادشي اللي كاين. وقولوا لي البنات كي جاتكم البيجامه، عاد خديتها الصراحة عجباتني وسخونه وغزاله غزاله غزاله، خرجت بها كاع البنات، جات بحال شي لبيسه، جات بحال شي توني عادي، صراحة جات زوينة وسخيخنه. وهذا ما كان البنات، نتمنى يا ربي يعجبكم la vidéo ديالي، وما تنساوش تشجعوني البنات وتدعموني، وكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وشي commentaire زوين بحالكم. وشكرا بزاف بزاف، الله يسهل عليكم، وبسلامه، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، و bye bye.